السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أزول في الأول طول مساء الخير على الجميع، أتمنى تكونوا كاع بخير وعلى خير. إذا المهزلة لو سكوندال لوميلياسيون اليوم في لقاء العودة بين فريق الوطني للمحليين، نسموهش فريق زرتشي المحليين، فريق البريكولاج، تشكيلة تاع ربح ماتشير. كي تشوف عبيد وتشوف شافاي وتشوف ينوزا رامني دي جوار موتي بارادو اكسيتيرا. المهم انا والله واحد قال لي راهم 2-0 هاش ما يروح. شوف، درت القناة الرياضية تاع المغرب وشفت بركان سطاد بلوز شابة، كانوا يقدوا يزيدونا في دوزيام ميطون 3 ولا 4 نورمال، اون وقيلا اون و دو اكسيون كادري، سينو ماتش ما كان لا كومباتيفيتي لا تاكتيك لا والو. هادي سي اون كابتور ديكرون اللي درتها انا في القناة المغربية تاع المغاربة الثالثة الرياضية. جوني في بلوزيور 75e minute 74e minute 65e minute. شفت كمارة الشر هذا لو دي تي اس كي سيليكسيونير دي لوكو. ونزيد نعطيكم ماشي معلومة مي نظن بالك بزاف عارفينها باللي سي لو ستاف تكنيك تاع ليكيب ناسيونال يعني لو ستاف تاع جمال بلماضي qui a assuré le premier match. Donc pour voir النقص البدني. Mais tactiquement, Belmadi ne s'occupe pas de cette sélection. Il a déjà été assez clair في الندوة الصحفية تاعو. Il rend service. Déjà le fait qu'il يقول il rend service صف على هاد الفيدرالية، صف على البريكولاج. بريكولاج على الكراز. Donc après la Libye, c'est le Maroc. Et tant que cette fédération اللي نعاود نقولها لكم اللي راه مسلكها هو ليكيب كي نقول لكم راه مسلكها باسكو لو فوتبول ناسيونال. نتكلموا على لا ليغ، راكم تشوفوا لي ديميسيون، راه مسعود انا يتكلم على مدور يقول لك راه يستعمل في الصوالح تاع لا ليغ باش يمدها لولادو. كازوني لوكا كازوني راكم شفتوا باللي كوسا مازال راه يبكي في عام ولا عامين يبكي، ها ما عيطوليش، ها ما احترمونيش. هذا كان كوميسير دو ماتش دار un rapport sur Kazoni, comme quoi il l'a insulté, il a insulté aussi الجزائر. ضربوه ب2 ماتش. alors كاين دي بريزيدون دو كلوب ضربوهم ب6 موا، ضربوهم بعام. دونك دو بوا دو ميزور، الكاين بمكيالين. هاد الفيدراليه ما عرفتش تجيري الشامبيونا ناسيونال، ما عرفتش تقضي لا على رشوه لا على كولاسه، ما عرفتش تريقلي البروبليم تاع التحكيم، ما قدرتش دير اون سيليكسيون كسوا U20 U19 U23 وين تختار لي ميرون الجيري كواكو الشامبيونات تاعنا ضعيف، كاكو لو ريزولتا تاع لو شامبيون تاع الاخر تو تي فوسي. نعاود نقولها لكم، راني نقولها تقريبا في 5 سنوات، نقول لكم احسن هداف تاعنا يروح لاوروبا يلعب في اونجي، يلعب منا يليق يعاود يتعلم كاع بالون. سي با لو بريمي جوار اللي راح فرنسا وقال لهم انا هنا نلعب بالون، شنو كنت ندير في البلاد. دونك التشكيله هذه اللي يمكن نسموها عنصريه، التشكيله هذه اللي ما كاش كريتير باين، ما تعرفش شكون اكزاكتومون دار التشكيله، مي ان دي تي اس كي نكوني اوكان جوار. كي نشوف انا نعاود نشوف انايا عبيد وكاع عبيد يلا في اون بون سيزون يا 2 ans. Sayoud, il a gagné la coupe avec le CRB. Le CRB a joué son maintien. Chafaï, on en a arvo. Les joueurs du Parado, je ne sais pas comment ils peuvent les sélectionner avec ce championnat-là. البطولة الوطنية تاعنا هذا هو الوجه الحقيقي تاعها. Ce résultat, le 3-0 en première mi-temps avec des erreurs catastrophiques. La défense ما يعرفوا بعضهم بعض، الميليو ما يعرفوا بعضهم بعض، l'attaque بالك واش بغي نقول لكم، سي لور دوزيام ماتش اونصومبل. ترقع باش تروح تلعب لاشان باسكو ما باغينش لاشان، هما تهمهم من الفريق الالف ويهمهم مصالحهم الشخصيه. ان توكا هاد لا سيليكسيون هادي باش ما نعطوها حتى اسم. هاد لا سيليكسيون قعدت يومين
بلا تدريب في سيدي موسى الماكله والرقاد والكارطه، تستنى لو ستاف تكنيك تاع ليكيب ناسيونال باش يجي ويدربهم ويحضرهم وإكسيتيرا. ومن بعد واش نقول لكم كان مزيه ما جاتش 5-6، مزيه ما جاتش 5-6 en tout cas. Dans ces cas-là, ce DTS avec un contrat aussi solide, على بالنا زدشي كي دايرين لي كونطرا يسينيوهم الكاراز ماجير et maintenant هذا باتيلي كي لو دي تي اس، خلاو شارف يروح على كو شارف au moins il est arrivé à travailler un petit peu et à sélectionner des joueurs من الشرق من الغرب من الوسط وكاع. جا سهلة جيب من ليزما، جيب من السيربي، جيب من البارادو. هذاك يا اون بيبيت اسيتيف، نشوفوا لي فيديو تاعه في اليوتيوب وين راه. يا خويا انت راك داير ماتش 0-0 في بليده كونت المغرب باغي تكاليفي، جيب ليكسبيريونس، جيب جابو، شفت بن دبكه، شفت سي دي جون كي نون ريوسي ني في الA ني في الB. Et voilà pourquoi on vous dit que Jemal Belmadi, c'est l'arbre qui cache la forêt, des forêts. On demande la démission du président de la fédération. Parce que tu ne peux pas rater deux chances, tu ne peux pas être humilié par une Libye. El Guerra ou le Barod عندهم تاع championnat. Il a bouffé stade neutre. ما يمكنش انت تنهزم ب3-0 مع المغرب sachant بلي لو championnat n'est pas aussi عندهم دي كلوب au Maroc. Ils ont des infrastructures حقيقة، mais cette équipe là ما جايبينهاش كاع من الرجاء، ما جايبينهاش كاع من الواك، جايبين دي جوار بارتو. علاش ما تجيبولناش حنايا؟ توت فاصون ما عندنا ما نستناو منكم تجيبولنا. علاش ما تروحوش وتخلوا الناس يجيو هما اللي يجيبوا دي ناس يديروا سكوتيزم. كواك لو شامبيون اي فوتو tu trouves des talents. المغرب لعبوا 3 ماتش اميكو وحنا سيدي موسى الماكله والرقاد. دونك سيت فيديراسيون لا فرحانه وموجده لو ديبلاسمون تاع الجزائر الليل، باسكو على بالهم باللي بالماضي في دي بون طرافاي، على بالهم باللي طونكو بالماضي غان دي ماتش او يسون بريزيرفي. سي بور سا نعاود نقول لكم رابطه مدور ولي معاه، زطشي يولي معاه، اي لي بريزيدون، يعني كاع هاد الناس اللي راهم يجوروا le football national. Vous avez perdu 3-0 ce soir. Vous nous avez humiliés parce que نتوما الحشومه والخساره وجهكم مبصص وجهكم مغسول، ما غادي تبقاو. كاسكو vous allez غادي تطردوا كي يعيطوا لها باتيلي، ولا vous allez l'appeler à d'autres fonctions. قال اخويا ولي دي تي اس، وتجيبوا سعدان، عاودوا جيبوا سعدان ولا جيبوا نابورت كي ديروه pour entendre encore 2 ou 3 ans. الناس اللي راه عندهم 23 ans سي فيني، ني جوز اولمبيك ni rien du tout. Donc ما تطلعش الكاس افريقيا، دونك ما تلعبش لي جوز اولمبيك، tu peux pas te classer parmi les 4 يعني لو كاري لو ديرني كاري باش تلعب لي جوز اولمبيك. دونك سي فيني. لاشان قال سيدي تلعب لاشان، يا دي ريكروتور، يا دي كلوب كي فيان voir ces championnats d'Afrique des locaux باش يديو quelques pépites. انت يا سي زطشي اللي راك تحوس تسوق وراك تبيع، راهي خدمتلك، راهي حاكمه avec 4-5 millions d'euros de vente de joueurs, avec les joueurs que tu prêtes, que tu vends, et puisque c'est toi qui gères le championnat avec le reste de la mafia, donc انت راك تتحكم في كل شيء. هذه اوكازيون ليك باش انت تدي لي جوار تاوعك ولي جوار اللي راك مسلفهم في دي كلوب باش تبيعهم بعد في اوروبا. دونك ça marche côté A, ça ne marche pas ailleurs. Si ça marche côté A, c'est que quelqu'un قال لهم حتى انا وندير الماناجير، انا وندير الماناجيريا صاي، انا نديها، انا غادي نختار لي ماتش اميكو، انا غادي نختار وين نلعبو، انا غادي نختار الجواره، انا غادي نتصل بالجواره. دونك فيدراسيون هادي dire côté A, le rôle de cette fédération est inexistant et c'est bien et ça donne des résultats. Donc نتائج تاع جمال بالماضي فتحت هاد الفيدراليه باللي لا كومبيتونس شوش تجيب، وكان جات الناس كومبيتونت
ما تخسر بثلاثة مع المغرب، ما تخسر مع ليبيا، ما تغلط في 3 ولا 4 اونترينور، ما تكونش عندك كاع ولا كان عندك بطولة تاع رواندا au moins l'arbitrage نزيه programmation نيشان ها لوزما d'Alger on lui a reporté un match كانوا الجوار عاد ماشي مقربين قربوا في الماتش روبورتي راكم شفتوا الريسك 3 بوان ديجا خسروا 3-0 وغادي يزيدوا يقلعوا لهم 3 بوان لي جوار تاع لوزما لو كان يدفعوا لي دوسي تاعهم في الفيفا لوزما يقلعوا لها 60 بوان الناس راهي تسال 4 ملاير 5 ملاير والله جي لوكازيون دو بارلي افيك ان اونسيان جوار دو لوزما سمير عميرات يا كلكو طون وكان تحدث مع السكرتير الجديد تاع لوزما الجوار راهم يسالوا دي صوم فرامينوز ان غارديان كيما زيماموش الجوار شافاي بشراح الجوار اللي راهم باقيين في لوزما على بالكم اللي يخلص الخلصه التاليه يخلص 150 200 كيما تخلص شنا في موا لو كالكول ماتيماتيكي سامبل التالي يسال مليار مليار ونص لي كادر يسالوا 5 ملاير 10 ملاير لي كونت بلوكي حداده والعصابه لا tué لوزما ils ont politisé ils ont tué l'USMA donc il y a des règlements de compte contre cette équipe qui a quand même donné beaucoup à l'Algérie voilà الجوار اللي ما يخلصوش في الشامبيون ناسيونال ويدفعوا في لجنة الطعن و لي ماتش اشتي لا كوربسيون لا فيولونس لا بروغراماسيون هي 3-0 تاع اليوم هذا هي النتيجة sélectionner ses propres joueurs sélectionner une équipe nationale غير من ولاية ولا زوج هذا هو 3-0 les critères de sélection inexistants هذا هو 3-0 هذا هو على أقل تقدير باسكو بوفي انكيسي بلوس هذا هو l'Algérie niveau championnat national niveau واش باغي نقول لكم la compétition niveau technique ce que vous voulez reflète le 3-0 ça fait mal moi je suis pas surpris je suis pas déçu parce que والفنا راه عندنا une petite fenêtre تاع l'équipe nationale A mais cette fédération doit dégager ces gens-là doivent dégager tu démissionnes طرد كيعيطوا له باطيلي ورفد كابتك وروح معاه هذا ما كان si on n'avait pas des joueurs binationaux et des joueurs professionnels à l'étranger ماشي تخمم تدي كاس افريقيا ما si on n'avait pas بالماضي اللي اختار وما فرضوش عليه وجاب جواره وكاع ما تدي لك ما كان والو ريان انا ما كان دونك خوتي نعاود نقولها لكم سي لي سوبورتر تاع لي كلوب كي دوف بوجي سي لي بريزيدون دو كلوب دوف ديغاجي لي بريزيدون دو ليغ ريجيونال ولا دو ليغ ولايه يدوف ديغاجي هادوما اللي كانوا يطلعوا يديهم على لي بروجي ويطلعوا يديهم على البيلون مورالي فينونسي alors notre bilan moral ce soir il est zéro notre bilan financier ce soir كلينا 3 البروغرام تاع الفيدراسيون هذه تأهل الشان سيتي سي زيرو دو فوا de suite لا كوب دافريك داو كاع عرضوا كاع الناس بور اون سومان باسكو كانوا دايرين بلي ليكيب ناسيونال تولي ابري اون سومان اي لا بوندا بالماضي كي اون بيان بريباري سيت كوب دافريك العزيمه والخدمه ils ont voulu autrement جاو داو كاس افريقيا والسيد يشكك ولا يشكي يقول لك علاش ما عطاونيش وسام الاستحقاق راه ديته اليوم وسام الاستحقاق راه المغاربه نقول لك 3 تعطاوك 3 اوسمه اليوم يا سي زاتشي ويا سي مدوار ويا رؤساء الانديه سونز اكسيبسيون جميع اللي يقبل يتعامل مع هذه الفيدراليه وهو رئيس فريق زميع اللي يقبل اربيتراج باراي وكولاسه وكوربسيون باراي قال لك الحراك الرياضي
الحراك الرياضي on risque de décimer le football national parce que كلشي يروح ما نحكوش على الدوباج ما نحكوش. المهم خوتي هذا هو ديال ليماج الحقيقيه تاع كره القدم الجزائريه خارج الفريق الوطني، يعني بعيد عن الفريق الوطني. هذه هي on a ce que on a semé, on a ce que nos dirigeants ont voulu qu'on connaisse. فريق ضعيف، فريق ما يحضر نيشان، ما عنده مدرب ما والو. روندي لك سيرفيس، نسلف لك السوانيور ونسلف لك ستاف تكنيك تاعي. مدربين ما كانش، ما عندناش مدربين. يديروا 3-4 مدربين يحضروا لهاد كاين دراهم لا. ياك الجزائر دات 400 مليون دولار ابري لا كوب دافريك، لا ياك دينا 4 مليون 300 ميل دولار، باري كو خاصها ميم 700 ميل دولار. اي با رامني ان اونترينور، جيبو ان اونسيان راه كاين لي بوغراي كومباني بور سورودي ياك دبل U23. هنا في فرنسا دوميني قبل ما قدب طاب في الابريم. شحال من اونترينور واحد دا شامبيونات تاع فرنسا في مع مونبولي، ليكيب تاع بالهندا وتاع جيرو كاع كيسمو هذاك 5 سنين هو قاعد بالابريم. جيبو دي زونسيان جوار اللي داروا لي ديبلوم تاعهم كساسوا تاع ملحمة درمان ولا راهم كاين بزاف. كاين كيسموه مطمور، راه كاين بوقرا، راه كاين. اي ابري سا سرا اون بون ليزون انتر او اي جمال بلماضي. جمال بلماضي راه يقول لك سيت ايكيب مانتيريس بالك كاين دو بوتونسيال. كان اليوم في التريبون مع الي لوزيتش. جو بونس كو il sait très bien qu'il n'y a pas de potentiel. Il sait très bien que le seul potentiel qu'il y a se trouve à l'étranger, hélas. هذا ما كان اللي قد يروح راح يمكن. Notre équipe nationale ne pourra pas avoir de résultats avec des joueurs qui jouent dans un championnat pareil, des joueurs qui sont gérés par une fédération pareille. هذا ما كان. السلام عليكم خوتي، بهزة خوتي، هذا ما كان. تفرح ليلة وتبكي عامين، هذا ما كان. Le seul espoir qu'on a, c'est l'équipe A, hélas. Et il faut demander, il faut tout faire pour le départ de ces mercenaires. السلام عليكم بزاف.